Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir comment faire un résumé et comprendre un texte كيفاش نديرو ملخص ونفهمو واحد النص باللغة الفرنسية والإكزامبل ناخدو من أنتيغون. دونك أول حاجة كنشوفو شحال من باراغراف عندنا pour chaque page. Par exemple في la page 3 عندنا 1, 2, 3, 4, 5, 6 باراغراف. 6 ديال لي باراغراف باش نحققوا واحد الملخص جيد وفهم جيد للنص كنشدو باراغراف باغ باراغراف. كنبداو بجملة جملة من باب الوسائل اللي كتستعمل لإنجاز ملخص جيد وفهم جيد للنص. كنشدو جملة بجملة. شنو كنديرو؟ كنشدو بالنسبة pour chaque phrase les mots qui sont difficiles et on cherche leur explication. كنبحثو على كل كلمة صعيبة في هاد الجملة كنبحثو على السينونيم ديالها أولا الشرح ديالها. par exemple étonnement نعطيو l'explication سينون هو surprise. كنشدها كنكتبها فوق هاد الكلمة في هاد لا بروميير فراز. في الجملة الأولى كاين كلمة صعيبة شرحتها وكناخد الفهم ديال هاد الجملة وكندوز الجملة الموالية. بالنسبة لكل كلمة صعيبة الجملة كنكتبها فوق. اكزامبل étonnement قلنا مثلا surprise. كنستمر بالنسبة لكل جملة. في الملخص كنشدو فقرة بفقرة باراغراف باراغراف وجملة بجملة كنفهمو جملة بجملة. أول حاجة كنشدو كل كلمة صعيبة نسطرو عليها ونديرو الشرح ديالها الديكسيونير فوق منها. كندوز نفس الشيء بالنسبة للجملة الثانية الجملة الثالثة والجملة الرابعة حتى كنشوف الفقرة كاملة. ناخدو مثال آخر. Par exemple في هاد الدوزيام فراز الكلمة بالنسبة لنا ممكن تكون صعيبة إكلا. كنكتبها في الديكسيونير كنبحث على السينونيم ديالها ولا الشرح ديالها. ملقيتش إكلا افيك تي اس على fin. شنو كندير؟ كنغير المعنى ولا الكلمة اللي قرب منها. إكلا جاية من إكلاتي. بيان إكلا المعنى اللي غيكون قريب لإكلا هو البروي ولا الصداع. chose qui éclate chose qui a un bruit. نشد هاد الكلمة ونكتبها فوق الكلمة الصعبة اللي لقيتها في هاد الجملة الثانية دوزيام فراز. لا بروي. وكنستمر كنعاود نقول بلا باش نلخص ونفهم واحد النص باللغة الفرنسية ضروري الفو لي ديكورتيكي نقسمو نجزئو ناخد باراغراف باراغراف وجملة بجملة وكلمة بكلمة. كنشوف كل جملة ناخد كلمة اللي صعيبة فيها نكتبها فوقها باش نحقق الفهم ديالها. exister apparaît apparaissait.
كرانسيي هي مفهومة، ولكن هذا اكزومبل بحث عليها إلا ما فهمتهاش نشد المعنى ديالها ونكتبو فوق. برانسيي جاية برانس بيان سور مفهومة، ولكن هذا مثال كيفاش كنشد جملة بجملة ونخرج منها الشرح باش نحقق في الاخر ملخص الفهم ديال النص. اللغة الفرنسية بطبيعة الحال. برانسيي هذا علاقة بخانس. كنكتب فوق المعنى، كنشد المعنى ديال الجملة كاملة. شدينا هاد الباراغراف، خدينا جملة بجملة، سطرنا على كلمات صعبة شرحناهم فوقهم. شنو من بعد كنقرا النص كامل. كنشد المعنى ديال النص كامل باش نحقق الملخص. شنو كناخد؟ الجمل او الاحداث المهمة اللي وقعت. في هذا النص بالنسبة لكم شنو هو الحدث المهم؟ Antigone a levé sans étonnement ses yeux. Ce sont des descriptions. وصف شي حاجة مهمة. L'orchestre attaquer une nouvelle danse sont des choses qui ne sont pas très intéressantes. ولكن ملي كنقول il allait être le mari d'Antigone حاجة مهمة. هاد لا فراس très importante، هو لاكت او لاكسيون لا بلوز امبورطونت في هاد لا فراس. كنشدها كنكتبها في الجنب ديال هاد الباراغراف بلي هذا هو الريزومي ديال هاد الباراغراف. من بعد ما نكون كتبت الجملة او لاكسيون المهمة في الباراغراف في الجنب، كنشوف شنو هما لي بيرسوناج اللي مذكورين في هاد النص وكنربطهم بهاد الجملة. بالنسبة لهاد الباراغراف لي بيرسوناج اللي كاينين شكون هما؟ كاين أنتيغون بيان سور، وشكون اخر؟ إزمان. دو بيرسوناج اللي كاينين مذكورين كنشدهم بزوج كنضيفهم على لا فراز ولا لاكسيون اللي لقيت، كنكون حققت الريزومي ديال البريمير باراغراف. وبهذه الطريقه كنستمر في لي زوتر باراغراف وكنجمع هاد لي فراز عندي وهاد لي بيرسوناج باش نحقق ريزومي جينيرال. كنتمنى تستافدوا ان شاء الله من هاد الطريقه السهله في الفهم والملخص. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.